السلام عليكم، تحية للجميع. معكم بني ياسين، خوت والخواتات في جميع انحاء المملكه، نتمنى الخير للجميع. Alors رجعنا الاخوان شي شوية الفيديوهات، واليوم غادي نبارطاجيو معكم واحد الفكرة صغيرة ولكن الفائدة ديالها كبيره. وهذا هو الموتور الاخوان، الموتور اللي غادي نهضروا عليه، والناس اللي متبعيني راهم عارفين، QJ RKS 125. راكم عارفين الاخوان، واحد الخيل permis، ارخص دراجة نارية بال permis. المهم درت بزاف ديال الفيديوهات على ال RKS الاخوان، ال fiche technique، test ride، وشحال من حاجه، وهضرت حتى les modifications اللي كنت دارت بالنسبة لهاد العصا هادي ديال الكاميرا، بالنسبة لهاد ال sac ديال ال réservoir، بالنسبة اللي زدت ليه هاد عاوتاني هاد crash bar، زدنا ليه هذا ال top case. المهم زدنا بزاف ديال التويشيات. ان شاء الله مازال غنعمرو مزيان، غنبدل ليه بنوات القدام، وغادي ندير ليه بنوات عاوتاني، غندير ليه شي حاجة مبرعه تبارك الله. غادي ندير ليه عاوتاني واحد ال cache هنايا ديال هنايا بحال ال crash bar يتعلقوا فيه واحد السيكان. المهم غنعمرو باش يبان موتور كبير. المهم نخلقوا السعادة وصافي. راكم عارفين الاخوان، راكم عارفين الانسان تيكون عنده من ابسط الاشياء تيبدا يديفلوبي راسو. اش غنقول لكم اليوم؟ واحد ال modification زويونه، واعرة واعرة بزاف، كتعلق بالسرعة والتزنزين، السرعة والتزنزين ديال الموتور. هادو بزاف الناس، تنهضر مع الناس اللي عندهم ال RKS، soit ال RKS soit ال BK 125. هادو تنهضر مع هاد الناس بالخصوص، ما نهضرش مع اللي عندهم 150 البينيلي ولا ال NX ولا، نهضر مع هاد الناس بالخصوص. الزيادة في السرعة والتزنزين في الموتور ديال 125 واحد الخيل. هذه في اي واحد عنده موتور 125 RKS ولا البيكر 125 غيلقى هذا المشكل. ولكن اليوم جبت لكم واحد الحل زوين. الحل كالتالي الاخوان، الحل كالتالي هو ال plateau وال pignon. الحل هو ال plateau وال pignon. سمحوا لنا الاخوان، راه كاين شي شوية ديال الوسخ، راه مازال ما غسلتش الموتور ديالي وغادي ندير nettoyage ديال السلسلة. الحل هو ال plateau وال pignon، هذا هو الحل اللي كاين. سمعتوني الاخوان؟ الحل هو ال plateau وال pignon. كما كتعرفوا او لا، بزاف الناس ما كتعرفش هذه القضية هذه، كيجينا البلاطو فيه 42 وال pignon كيجينا pignon 15. هادو كتجي من الشركه، كيجيونا هاد القضية هادي. mais الا بغيتو الاخوان ديروا التعديل المزيان، الا بغيتو ديروا التعديل المزيان، بغيتو زيادة في السرعة بلا تزنزين، زيادة في السرعة بلا تزنزين، كاين واحد الحل لوز. غتزيد في السرعة بلا تزنزين، غتحس بالموتور مفوه cinquième وال RPM يا سلام لوز. نقول لكم اينا pignon غادي ديروا واينا بلاطو، اينا pignon واينا بلاطو. هذا المنظر الجميل هنا الاخوان، هذا المنظر الجميل ديال هنا، اختاريت لكم هذه البلاصة هذه في البرج، مدينة الرباط، برج اغلى برج في افريقيا. راكم عارفين هذا المنظر الجميل اللي هنايا، واخا كاينه الشميشه. المهم بعدا قلنا نصوروا لكم هذه البلايص هذه. بلا ما نطول عليكم الاخوان في الفيديو، غادي نديرو pignon 16 هنايا، pignon 16. غتشري pignon 16، la marque، اي ماركة بغيتي، المهم انت وجهدك. وغدير بلاطو 38، pignon 16 وبلاطو 38. اي معلم غتمشي لعندو غتخلي السلسلة ديالك، السلسلة ديالك راه خدامه 100%، وغتلاحظ واحد الفرق رهيب. غتلاحظ الاخوان واحد الفرق عجيب ورهيب. اول حاجة التزنزين، RPM غتحس به منخفض، موتور منفوه، والسرعة وال départ. غيعطيك هاد chaîne drive اللي قلت لك 38 16، غيعطيك واحد الموتور غيولي مرتاح منفس، وغتلاحظ حتى ال consommation غيولي مزيان في ال consommation، ما يبقاش مخروع الموتور بحال خاصو apport واحد اخر. cinquième ما تبقاش تحتاجها، غتولي بحال cinquième، غتولي بحال غير غتفوه بها الموتور، غيولي tranquille ومرتاح. وهذه هاد القضية هذه كنشكر خويا نجاح 77 مدينة الدار البيضاء. اللي صراحة هو اللي عطانا هذه الفكرة هذه. كنشكرو من هذا المنبر هذا. جربتها وصدقات، قلت علاش ما نبارطيهاش مع بزاف ديال الناس. كما قلت لكم الاخوان، ال RKS والبيكر 125، اللي عندهم 125، اللي عندهم واحد الخيل، غيديروا هذه القضيه، حيت هذا الموتور كله كيجي فيه 42 ل 15، ولكن دابا غادي دير ليه 38 16، غتحس بالفرق. جربوها الاخوان وردوا عليا، جربوا هذه القضية هذه وردوا عليا، راه غادي تحسوا بواحد الفرق رهيب وعجيب. تحية لكم. هذه المعلومة اللي جبت لكم اليوم، اللي غتحل لكم المشكل ديال السرعة والتزنزين وال consommation. السلام عليكم الاخوان.